Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba bikoum fi mawqi' Bac Facile. Aujourd'hui, on va expliquer le cours, l'équilibre d'un corps soumis à trois forces non parallèles. Bon, le cours est très important. Ou شوية فيه ما يتقال c'est pas comme soumis à deux forces. Bon, نمشيو بعدا نشرحو للعلماء باش نعرفو الدرس علاش كيهضر. إيكيليبر هي تو دابور أنه إيموبيل، يعني الجسم ما كيتحركش يعني إذا ما كندرسوش حركة الجسم في حالة سكون إيطا إيموبيل دان كور سومي أ تخوا فورس. هادي باينة يعني أنه مبقاش دو فورس ولانا كنشوفو تخوا فورس نون باراليل. هاد لي فورس خصهم يكونو نون باراليل. مثلا في البارتي اللي شرحت أنايا ديال بوسي دارشيميد مشيت درت واحد المثال ديال لو غوسور مرتبط بواحد ليكيب، هاد ليكيب بلونجي في واحد لو مزيان. اذا انتبهنا ان التاثير ديال لو غوسور، التاثير ديال بوسي دارشيميد وكذلك بي ils sont alignés les trois forces à partir de le même droite. اذا في هاد الحاله حنا خصنا نشوفوا الدرس اللي ما كيكونوش فيهم نون باراليل. الوغ باش نبداو هاد الدرس كنبداوها تو سامبلومون بواحد البلاك ديال ماس نيغليجابل، سيتادير الكتله ما كايناش. الا كانت لا ماس نيغليجابل كنقولوا بريسك ايغال زيرو، دونك بي كذلك بريسك ايغال زيرو بويسك لا ماس تري ليجير مقارنه مع القوى مع لي ماس ديال الاخرين، وكذلك بي ضعيفه مقارنه مع القوى الاخرين كنعتبروها نيغليجابل. و كنقولوا هاد البلاك لي مرتبطه مع 3 دينامومتر. Dynamomètre 1, force F1. Dynamomètre D2, applique force F2. Dynamomètre D3, applique force F3. Tout d'abord, F1, F2, F3, non parallèles, n'appartiennent pas le même droit. إذا هذا هو المثال ديال الدرس اللي بغينا نشوفو فيه كيفاش إلا عرفت أن الجسم في l'état immobile et on sache déjà deux forces. Comment calculer troisième force? Bon. باش نبداو ليكسبليكاسيون ديال هاد لو كور خصنا نهضروا على لي كونديسيون دو ليكيليبر. لي كونديسيون دو ليكيليبر لي كونديسيون ديكيليبر يعني شروط التوازن. ليكيليبر بيان سور دان سوليد سومي ا 3 فورس. اذا باش يكون عندي لي كونديسيون كاينين دو كونديسيون كي بحال الاخرين اللي عقلنا كنقولوا ميم لين اكسيون لا سوم دي فورس ايغال فيكتور نيل. لا ميم شوز ايسي هنا عندنا 3 فورس. اذا الكونديسيون ما نبدلهاش، خص تكون F1 بلس F2 بلس F3 ايغال فيكتور نيل. ولكن طبعا ما يمكنش ندير بحال سومي ا دو فورس نقول عندهم نفس لين داكسيون، عندهم نفس لانتونسيتي، عندهم سورس اوبوزي. ما جاياش هنا حيت عندي 3 فورس. اذا شنو هما الشرط؟ الشرط هما ان دوك F1 F2 et F3 خصهم يكونوا تو دابور سون كوبلانير يعني انها تكون هاد القوى كتنتمي لواحد المستوى واحد. نشرح لكم مثلا نفترض عندي هاد نعتبر هاد لي خيول هما القوى ها F1 ها F2 ثم ها F3. إلا لاحظنا هاد F1 و F2 و هاد F3 كلهم كاينين في نفس لو بلون، يعني كينتميو للسبورة. ولكن إلا جاب الله عندي جوج قوى بحال هكا، واحد القوة خارجة بهكا ولا قوة داخلة ولا قوة مهزوزة، يعني في هاد الحالة هاد لي 3 فيكتور ما كيكونوش ليا مستوى، كيكونوا ليا فضاء. لماذا؟ لأنهم ما كينتميوش لنفس لو بلون. إذا إلا كانوا هاد لي 3 فورس نون كوبلانير يعني نابارتيان با دون لو ميم بلون، فهاد الحالة ما كيكونش عندي ليكيليبر. وباينها بالعقل، إلا شديت هاد F1 وهزيتو راه أكيد هو لقى هادي تهز من بلاصتها، تهز من السبور. إذا كاينة في واحد الحالة اللي هي موفمون ماشي ايموبيل. دونك الشرط الأول خصنا نقولو أن F1 F2 F3 خصهم يكونو سون كوبلانير partiennent dans le même plan. كذلك كاين واحد الشرط مهم كونكورونت. ما معنى كونكورونت؟ سيتادير لين ديالهم كيتقاطعوا في نقطة وحدة. مثلا إلا جبت أنا هاد F2 تبعو وجبت هاد F1 وجبت هاد F3
كاين ان بوان دانترسيكسيون ديالو نقدروا نسميوها ا ينسكوب دون واحد النقطه واحد السول بوان هي او. اذا في هذه الحاله كنقولوا يكون كورونت متلاقيه او تتلاقى في نقطه واحده. اذا خصو يتحققوا ليا هاد لي دو كونديسيون باش نقولوا ان الجسم اون ايكيليبر. هذا سي با سيفيزونت، حيت راك عارف اصلا الا كانت عندك فيكتور لا سوم دي فورس ايكال فيكتور لين بوتيتر يقدر يكون في موفمون ريكتيلين انيفورم الا طبقنا البرانسيب ديال اكسي يقدر يكون يساوي صفر، ولكن في حاله حركه مستقيمه منتظمه. بون اذا خصنا نكونوا لي دو كونديسيون سون ابليكي بور دير كو لو كور سومي ا 3 فورس ا ليتا ايكيليبر. بون اذا نتمنى هاد البروميير بارتي تكونوا فهمتوها مزيان. دوزيام بارتي لا بروس وي دوزيام بارتي. اذا غادي نشوفوا الان كومون كالكيلي اف 2 وانا عارف اف 1 وعارف اف 3. كاين دو ميثود، غنبداو بميثود غرافيك. اذا ميثود غرافيك باينه هي الكلمات غرافيك، يعني القضيه فيها شي رسم مبياني الى اخره. اذا الميثود غرافيك اش كيقول لي انه يمكن ليا نديسيني هاد لي 3 فورس سولون واحد لي شين نختارو انايا، ومن خلال داك الرسم من خلال داك اللين بوليغونال يعني داك الخط المضلع عليه رسم انا جو بو كالكيلي لا فورس لي بقات. نشرح لكم. اذا غادي نقول مثلا عندي هنا في هذا المثال عندي F1 égale 3 نيوتن. F1 égale 3 نيوتن. دونك غادي نسيبوزي مثلا انها غنعتبر ان 1 نيوتن هو 1 سنتيم. دونك 3 نيوتن هي 3 سنتيم. وفي هذه الحالة غادي تكون عندي F3 égale 5 نيوتن. دونك غادي نسيبوزي égale 5 سنتيم. إلا بغيت نرسم كنجي كنرسم هاد القوى هادو. كنمشي هو الاول نبدا ب F1 اوريزونتال حتى انا نرسمها اوريزونتال ونحترم لي الشيل ديالي اللي هو 3 سنتيم. وحنا عارفين ان هذاك اوريزونتال، اذا حتى هنا كندير اوريزونتال سويفون لو سونس اللي كاين في الشكل اللي هو F1. مزيان. اذا ها F1 F3 انا عارفها 5 نيوتن، وكيتبان لي ان F3 F1 كيكونوا بيناتهم واحد الزاويه ديال 90 درجه. اذا نقدر كذلك انا نحترم هاد الزاويه باش نرسم F3. ولكن كيبقى السؤال واش نرسم F3 هنا ولا نرسم F3 هنا؟ فين نرسمها، واش هنا ولا هنا؟ اذا في القاعده ديال باش نرسم واحد البوليغونال ليني بوليغونال او ما يسمى الخط المضلعي بوليغونال، هو انه فين كيبدا فين كيسالي السهم فين كيبدا في ليش اخر. اذا ما خصوش يتلقاو ليا نفس الاصل، اذا خصو يتلقى ليا الطرف مع الاصل. اذا غادي دير بحال هذا الشكل هذا ونحترم عندي 5 سنتيم. اذا 5 سنتيم فوالا هانتوما 5 سنتيم. هاهي F3 5 سنتيم 5 سنتيم سيتادير 5 نيوتن. جو كخوا سي كلير. اذا كتبقى ليا F2 هي هذه القاعده كتقول ليا بما ان F1 بليس F2 بليس F3 égale فيكتور لين سي نيسيسير كو لين بوليغونال اي فيرمي، خصو يكون مسدود. اذا اكيد هاد القوه ديال F2 هي التتمه ما بين هاد لالين وهاد لالين. اذا غادي تكون من هنا حتى هنا، يعني غادي تكون بهذا الشكل هاك لين غتكون بحال هاد الشكل، وغادي تكون هي وغادي نتنافس النصوص هي كتبان ليا. دونك F2 هي هادي. لاحظوا السهم اصلا تقول لي استاذ بلاتي يكون عطاونا شي مثال ما فيش هاد جوج زوايا قايمه اش غادي ندير؟ بيان سور غادي يكون عندك معلومات على لي زونغل. اذا ما غاديش توحل اكيد غيكون عندك واحد المفتاح ديال الزاويه وهتلقاه. اذا دابا كيبقى لي نلقى الشده F2. هناك طريقتين، يا نمشي نحسب بالمسطره هاد F2 ونضربها في لي شين، يا نطبق مبرهنات فيثاغورس بالعقل. الا مشيت انا بغيت نحسب الطول ديال هذا بالسنتيم، كتقول لي مبرهنات فيثاغورس ان هاد المسافه اس 2 تساوي هاد المسافه اس 2 زائد هاد المسافه اس 2. اذا نقدروا نقولوا هنا في هاد الحاله حيت F2 كيمثل لي الوتر
كيساوي ليا غاسين ديال اف ان او كاري بليس اف 3 او كاري، حيت هنا بحال مبالغة فيتاغورس. دونك اف 2 ايكال غاسين اف ان او كاري كومبيان؟ إذا اف ان او كاري 9 بليس 25. دونك اف 2 ايكال غاسين 36 ايكال 6. دونك اف 2 ايكال 6 نيوتن. اذا كان اللي غادي يدير هاد الطريقه باش يمشي يحسب اف 2 حيت باين ها اف 1 ها اف 3، دونك اف 2 ايكال 6 نيوتن تو سامبلومون هذا القطاع. كاين اللي لا، كاين خليك خصك عاوتاني تكون داكشي راسمو دقيق، يعني الا رسمتيه هنا 3 ورسمتيه هنا 5، اذا غتقول بلاتي غنحسب حدا بالمسطره كتبان ليا تقريبا 6 سنتيم، كتقول بويسك غتدير 6 سنتيم اكيد حسب لي شيل هو 6 نيوتن، ونقول اف 2 ايكال 6 نيوتن. وهذه هي لا ميثود غرافيك كتعتمد على اللين بوليغونال، وتوجور في ليكيليبر اللين بوليغونال فيرمي، وتوجور باش تعتمد على ميثود غرافيك ضروري حيكون عندك معطيات. انت كتشوف الشكل كترسم بعدا داكشي اللي باين، بحال دابا مثلا عندك بي كتبدا بديك لي فيرتيكال عندك عليها معلومات، كتشوف تقريبا الزوايا بيناتهم، غير كترسم جوج صافي راه الثالث هو كيسدو اوتوماتيكمون، يعني يرسم غير دوك جوج والثالث هو بيناتهم. يعني انا باش ما نشططش راسي باف 2 اشنو درت؟ جو ديسيد اف 1 اي اف 3 بوي كنقول صافي اف 2 هو البلاصه، واكيد حيت السهم هنا غيبدا ليا من هنا وغيسالي ليا من هنا. وهذه هي لا ميثود graphique. J'espère que vous avez bien compris. On passe maintenant à la méthode analytique. وهنايا بغيتكم تتابعوا معايا مزيان. اذا باش نهضروا على ميثود اناليتيك ضروري خصنا غوبير، خصنا واحد المعلم اللي هادي نعتبروه او اي جي، حيت عندي هنايا غير مستوائيه اذا ضروري غير مستقيميه، اذا مكناش خدامين سويفون واحد السور دغوات. عندنا هنا واحد لو بلون، ولو بلون باش نكادري خصني ندير واحد الغوبير. اذا كنرسم انا واحد الغوبير مثلا كنرسمو نعتبرو بحال هاد الشكل، وتبعوا معايا يرضي عليكم الله يرضي عليكم، تبعوها مزيان باش نقدروا نفهموا هاد المسائل. اذا غنعتبر او، غنعتبر مثلا هنا عندي اي، وغنديسيني هاد زين كوم سا، ثم غنعتبر هنا اذا هنا عندي او اي جي اللي هو واحد المعلم او اي جي. اذا بويسك هاد لي فيكتور شنو هما؟ هاد لي فورس شنو هما متجهات، والمتجهات عندهم احداثيات. الا رجعنا عاوتاني القاعده ديال ضغوط دو لو بلون، شنو هي متجهه؟ متجهه مثلا بغيت متجهه ا بي، اش كندير اكس بي ناقص اكس ا يكغيك بي موان يكغيك ا، سي بيان. ولا بغيت لا ديستونس ا بي كندير غاسين اكس بي موان اكس ا او كاري بليس يكغيك بي موان يكغيك ا او كاري، سي بيان. دونك هذا كيبين لي ان شاك فيكتور عنده لابسيس الاوفسو وعنده الكوردوني ديالو. اذا انايا المطلوب مني باش نقدر نعرف هاد المتجهه كي دايره هو انه نلقى لي كوردوني ديال اف 1. الا لقيت الكوردوني نمسح هاد لاني غنلقى لي كوردوني ديال اف 1 شحال هما. الكوردوني ديال اف 2 هو اللي كنقلب عليه اصلا شنو هما، والكوردوني ديال اف 3 شنو هو. اذا بما ان في لي دوني ديالي شنو عندي انه اونيكيليبر، دونك اف 1 بليس اف 2 بليس اف 3 ايكال 0 فيكتور نيل. دونك خصني الا جمعت الافاصيل ديال هادو نلقى فيكتور نيل، ولا جمعت الاراتيب ديال هادو نلقى فيكتور نيل. اذا نقدروا نعتبروا هاد البلاصه هي اف ان اكس، لاحظوا نقدروا نعتبروا هاد البلاصه اف ان اكس اف 2 اكس اف 3 اكس اف ان ايكغيك اف 2 ايكغيك اف 3 ايكغيك. نبداو بعدا اف ان، هنا هي اف ان هي هادي شحال فيها 3 نيوتن. اذا بنظركم هاد ثلاثه غاديه افقيا، واش غاديه مع لاكس دابسيس وبيان لاكس دوردوني، واش غاديه مع الافاصيل ولا الاراتيب؟ لاكس دابسيس وبيان لاكس دوردوني غاديه مع لاكس دابسيس. اذا بالتالي الاوفسون ديالها هو شنو؟ هو 3. مزيان كنكتب 3 مادام ما مهزوجاش. يعني لاحظوا ها اف ان، الا اعتبرت مثلا اف ان هنا فيها 3 ديال التدريجات، مثلا نقولوا حنا هي هادي، نحطوها فين ما بغينا في وسط هنايا،
حيت المتجهه قابله للازاحه، فيما بغيتي تحطها غير حافظ على لو ميم سونس، لو ميم لين، لو ميم سونس، لو ميم لين ولا ميم انتونسيتي. اذا في هذه الحاله اف ان هي هذه. اذا بالعقل الا درت البروجيكسيون ديال على الافاصيل كنلقى 3، ولكن الا هذه درت ليها البروجيكسيون على لاكس دوردوني كنلقى 0، حيت غاديه ديريكت. اذا الاسقاط ديالها ما كيعطيني والو، كيعطيني المسافه 0. اذا كنقولوا 3 وهنايا غيكون 0. مزيان. نشوفوا دابا اف 3. شفتوا اف 3 نازله لتحت، اف 3 نازله لتحت وشحال 5 نيوتن. اذا بما انها نازله لتحت، اذا معاياش غاديه مع لاكس دابسيس او بيان لاكس دوردوني. طبعا غاديه مع لاكس دوردوني. وكيدايروا السونس ديالها، واش سونس بوزيتيف او بيان سونس نيجاتيف؟ سونس نيجاتيف. اذا هاد 5 نيوتن غتكون بلاصتها هنا موان 5، حيت ديال دوردوني غادي تكون نازله لتحت ب5. اذا نديرو شويه، المهم حنا رسمنا هكا وصافي. اذا ها هي اف 3 نازله لتحت 5، يعني سواء واخا نجيبها عند او، شتي الا درت لها ترانسلاسيون عند او غادي تنزل ب 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5. سيتادير ان هاد موان 3 موان 5 هو لوردوني كيبدل الاورتوب حيت هي فيرتيكال. ولا درت ليها هادي، درت ليها بروجيكسيون، درت ليها الاسقاط على هاد شنو، على هاد لا لين، كيعطيني نقطه، ونقطه مسافتها 0. اذا في هاد الحاله 0. باش نتفاهموا بعدا، الا كانت المتجهه غاديه بهذا الشكل ولا غاديه بهذا الشكل اوريزونطال، عندها اوفسول، والاوفسول شي رقم معين، ولكن الاورتوب توجور 0. الا كانت عندك متجهه طالعه اولا متجهه هابطه، عندها اورتوب ولكن الاوفسول 0. الا كانت شي متجهه مايله، ما طالع ما اوريزونطال ما فيرتيكال، دونك خصنا نكتبوا شي رقم هنا وخصنا نكتبوا شي رقم هنا. il faut trouver les deux l'abscisse et l'ordonnée. هذا هو السر في الفيكتور في الرابيل ماتيماتيك. لو بروبليم هو لو بروف دو فيزيك بوتيتر كيقول انه قريتو لي لا دروات دو لو بلان با لابيل باش يشرح لكم هاد المسائل ديال البروجيكسيون، وهنا كيوقع المشاكل وحتى واحد ما كيفهم هاد القضيات. اذا كيبقى ليا اف 2. اصلا كنقلب انا اف 2 ما عرفت لا لابسيس ديالو لا لوردوني ديالو، ولكن غير بالعقل حنا عارفين بما ان اف ان اف 2 اف 3 ايكال فيكتور لين. اش كيعني هذا؟ كيعني ان اف ان اكس زائد اف 2 اكس زائد اف 3 اكس خصو يساوي 0. يعني الا جمعت الافاصيل خصو يعطينا 0. اذا اف ان اكس هي 3، هذا ما عرفتوش هو اف 2 اكس، ثم زائد 0 يساوي 0. دونك اف 2 اكس ايكال موان 3، حيت 3 زائد 0 3، بديت على الجهه موان 3. اذا الاوفسول هو موان 3. ميم شوز بوغ لوردوني. اذا غنسمي هادو ايكغيك، دونك اف ان ايكغيك بليس اف 2 ايكغيك بليس اف 3 ايكغيك ايكال 0. اون شيرش اف 2 ايكغيك، اف ان ايكغيك غنرومبلاسيها بصفر وهادي بموان 5، دونك اف 2 ايكغيك ايكال 0. من هنا شنو كنستنتجو؟ كنستنتجو ان اف 2 y égale 5, comme vous voyez ici. Et donc f2y moins 5 égale 0. Bon, f2y égale 5. إذا لقيت الأورتوب هو 5. إذا كي دايرة هاد المتجهة عندها موان 3 0. إلا جيت أنا نرسمها هنا، إلا جيت نرسمها عند أو، حيت أنا نقولو مثلا مخالط أنا غير هنا، غنمشي بموان 3 اللور، ها هي موان 1 موان 2 موان 3، وكنطلع بسالك الفوق 1 2 3 4 5. اذا تقريبا كتكون عندي متجهه غاديه بهذا الشكل. شفتوا؟ وهي راه نيت جايه نيت منطقيه مع هذه اللي هي اف 2. يعني الا بغيت ندير لها ترانسلاسيون نجيبها من هنايا حتى لهنا غادي تكون بحال هكا اف 2. اذا هذه هي اف 2، هذه هي اف 1، هذه هي اف 3. يعني هنا خصني نتعلم كومون فيغ بروجيكسيون باش نقدر نحلل لوردوني و لابسيس. يعني كنديرو لو بروجيكسيون سويفون او اكس وهنا سويفون او ايكغيك، وحنا خصنا نعرفو ان لا سوم ديال هادو ايكال 0، لا سوم ديال هادو ايكال 0. انا لقيت موان 3 5. بون هادي كاع لقيت الكوردوني ديال اف 2 مي ما لقيناش، باردون فين هي لا بروسوطرا. اذا ما لقيناش لا نورم، غنطبقو نفس الخاصيه ببساطه انه قلت لكم الى عندي انايا متجهه ابي
عندها أرطوب، عندها مثلا أرطوب وعندها لابسيس وعندها لوردوني وبغيت المسافة إيكال غاسين إكس أو كاري بلس إيكغيك أو كاري. Même chose ici, on a F2 comme vecteur, le coordonnée ديالو moins 3, 5. إذا إلا بغيت F2 sans flèche, la norme, l'intensité ديالو غادي ندير إيكال moins 3 au carré plus 5 au carré إيكال racine 36 إيكال 6 نيوتن. إذا وهذه كنلقى F2 اللي هي 6 نيوتن. تبعت الميثود الجرافيك ياك، تبعت الميثود اناليتيك ياك، يعني هادشي باين. ومازال غنشوفو ان شاء الله دوطخ اكزرسيس باش نقدروا نفهموا اكثر هاد المسائل هادو. جيسبر كو فوز افي بيان كومبري. تسناونا في الجزء الثاني في لي فروتمون. دمتم عافية، تهلاو.